السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي هنشوف مع بعض لو أنا عايز أعدل شكل ميكانيكال إيكويبمنت أو فالف أو فيتنج، يعني الأشكال الرئيسية ديت في البي أند أي دي عايز أغيرها. ولكم مثلا البامب ديت، البامب دي اسمها إيه؟ هوريزونتال سنترال بامب، خلاص هحطها هنا. واللي اختار التاج بتاعها هقول مثلا 101، واختار شكل التاج وهوت. طيب لو انا الشكل ده عايز اعدل فيه، تمام، اجي هنا من بروجكت مانجر واختار بروجكت سيت اب، الاقي عندي حاجه هنا اسمها بي اي دي دروينج سيتنج، الاقي عندي هنا الرموز بتاعتها، وبعد كده انجينيرنج ايتم، وبعد كده الاكيوبمنت، وبعد كده اختار البامب اللي انا عايز اعدل الشكل بتاعها، تمام، اختار الهوريزونتال سنترال البامب ديت. دي الخصائص بتاعتها، سبيسيفيكيشن، ديسكريبشن، سبلاير، الكومنت، التاج، التايب، كل اللي انت عايزه هنا، تمام. ده الشكل اللي موجود. طيب ممكن اضيف رمز معين، اقول له اد سيمبل واختار لوحه معينه، تمام. ممكن تيجي هنا وتختار تدور على المشروع بتاعك، تمام، وهتلاقي في قلب المشروع في اوله بروجكت سامبل ستايل، هقول له اوبن، تظهر معايا تقدر تختار اي رمز من الرموز اللي انت شايفها مناسبه للبامب بتاعتك، بس حاول تختارها نفس ال انت هنا بي اي بي، وهنا تختار بي اي بي والرمز اللي انت عايزه، تمام، اساس تبقى زي الكود بالظبط. بي اي بي بام، تبدأ تشوف الشكل اللي مناسب ليك وتختاره وتقول له اد، فهيبدأ يظهر معاك هنا في قلب البامبوت، في قلب الرموز، تمام. طيب الطريقة التانية ممكن اقول له اديت السامبل دوت، فتعدل الخصائص، ممكن تقول له اديت بلوك، هيدخلك على البلوكة نفسها هيت، تقدر تعدل الشكل، تقدر ترسم أي حاجة إضافية، تمام، وليكن مثلا سيركل، بالشكل دوت، تمام، تقول له close block edit save، هيروح مسيف الرمز دوت، تمام اهوت. ممكن تقول له اد تو تول باليت، وخلي بالك ان انت تبقى فاتح التول باليت اللي انت تشتغل عليها مش حاجه تانية عشان ما تحاولش تنقل. طيب ده يظهر معايا بيقول لي خلاص هي اتضافت بالشكل دوت، تمام، اقول له اوكي ابلاي، اوكي، تمام، اهو الرمز اهوت، تمام، بيقول لي هي موجود قبل كده، غير الرمز الساين، والرمز القديم اتغير. ممكن تسحب دي تحطها فوق في الحاجات المعدات بتاعتك بالشكل دوت، تمام، دي الفكرة. بعد ما حطيت بقى البلوكة تبدأ تختار بقى لو انت عايز تغير الشكل بتاعها تقدر تغيره من هنا، تمام. عايز ترسم التوصيلات هتقول له لاين، تبدأ تختار توصيلة اهوت.